Allah, thanks to Allah, Alhamdulillah. Praises to Allah. عطية أبو معوض، سكان مشروع بيت لاهية. أسكن في بيت، تفضلوا يا جماعة. أنا بسكن في بيت يعني صغير، أوضة ومطبخ وحمام، يعني صغيرة على قدي. والبيت يعني مكون من غرفة واحدة، وبعدين كلها مساحة البيت 30 متر. يعني الوضع صعب جدا، عرفت كيف؟ وعندي الأطفال عيانين، والوضع عندي يعني زي ما انتم شايفين. والبلاط عندي بلاط شوارع، يعني البلاط اللي عندي تبع الدار، ووضعي صعب جدا. عندي الأطفال كمان عيانين، مش قادر أعالجهم. يعني لا في دخل للبيت ولا مأوى، فيش معين للأسرة. والوضع صعب عندي زي ما انتم شايفين. هاي البيت متكون من أوضة واحدة بس، زي ما انتم شايفين. المطبخ لا قصارة ولا حاجة، والوضع يعني بدون شرح. هي مبين عندكم، لا قصارة ولا كهرب بالمرة. الوضع عندي صعب. لا ثلاجة عندي ولا غسالة، عفش فيش عندي. والأوضة زي ما انتم شايفين، هاي الدار بلاط شوارع. يعني الأولاد لموا من الشارع وبلطها هذه النتفة، وبأنام هان زي ما انت شايف. الأولاد عند أمهم جوا في الأوضة، لأنه أوضة صغيرة، بعدين 3 في 3 وفيها بناكل وبنشرب. وبعدين عندي الوضع بالمرة زي ما انتم شايفين. في الشتاء أنا والشارع بالسوا، وفي الصيف الفيران بيمرقوا، متبهدل بالمرة. يعني الوضع ضيق عندي بالمرة. وهي الطفل زي ما انتم شايفين، وبرضه وضعه صعب جدا. يعني زي هذا قالت ما فيها لو أوضة بده، يعني لا معين للأسرة ولا دخل. يعني الواحد لو صح له شقة بيت هيك يقدر يعيش فيه. يعني الواحد بطالب القلوب الرحيمة برا، الناس اللي يعني تشوف كيف الوضع كيف. يعني بدون ما يشرح الواحد زي ما انتم شايفين على أرض الواقع هيك كيف صعب وضعه بالمرة. Alhamdulillah. Praises to Allah, glory to Allah, subhanallah.